مرحبا وكيف الحال؟ كم من أسبوع من الآن وبتصير دخلنا في الشهر الفضيل في شهر رمضان المبارك. من خلال الصيام الجاف اللي بيصير في شهر رمضان المبارك هي فرصة ذهبية إنك تعالج حالك وتخسر الوزن اللي صار له سنوات متراكم في جسمك. هو حيكون الشعلة اللي حتشعل فيها حرق الدهون عندك، ولكن حتى نقدر نستفيد من ما في هذا الشهر الكريم خلينا نعرف ايش هي التوصيات العشرة اللي بوصيك اياها حتى تضاعف من فرص الشفاء وتكون من ضمن الناس اللي بكون عندنا في العيادة وبنوقف لهم علاجاتهم في هذا الشهر الكريم. تكون من الناس اللي بوصلوا لأوزانهم المثالية في هذا الشهر الكريم وبيحرقوا الكيلو الأخير الصعب المرير خسارته في هذا الشهر الكريم، وبيعيدوا بجسم مثالي وصحة بفضل الله مثالية. فحلقتنا اليوم حنعرف كيف احنا من خلال الصيام الجاف اللي هو بطبيعته بضاعف الصيام 10 اضعاف الصيام المتقطع. خلينا نحكي بالتفصيل اكيد بعد الفاصل. كل عام وانتم بخير بقرب شهر رمضان المبارك، واللي من خلاله حنقوم بالصيام لمدة 30 يوم اللي هو الشهر كامل، واللي فيه حيكون صيام جاف وصيام اسلامي، واللي هو احد انواع الصيام المتقطع واكثر انواع الصيام المتقطع قوة على علاج الامراض المزمنة. فهو بقلل مقاومة الانسولين وبيزيد من عملية محاربة الخلايا السرطانية، بيزيد من عملية الاسوفاجي اللي هي الالتهام الذاتي للخلايا، بيساعد القولون والأمعاء على الاستشفاء، وبيسرع من تقليل الالتهابات والتخلص من البكتيريا والفيروسات الملتهبة واللي عمالها بتأذيك وبتخليك تاخذ أدوية إلى ما شاء الله. من خلال صيامك الإسلامي إذا طبقت التوصيات العشرة اللي نحكيها اليوم أكيد حتكون حصلت على نتائج إيجابية من ناحية صحتك، والأهم من ذلك خسارة وزنك للأشخاص اللي عندهم زيادة في الوزن. من خلال الاستبيان اللي حطيناه في القناة وشاكرين لكم انه شاركتونا فيه، 75% من الناس بقرروا انهم يبلشوا بانهم يعالجوا حالهم ويشفوا نفسهم بالالتزام بحمية الكيتو وقليلة النشويات والصيام المتقطع من الآن حتى يدخلوا رمضان بصحة أفضل، فيكون العلاج أسرع وأسرع. شكرا لكم، والله يساعد الناس ويدلهم على الطريق الصحيح للأشخاص اللي ما بدهم يهتموا بصحتهم وهي آخر همهم، أو بيسوفوا أو ما عندهم قدرة على السيطرة على حياتهم، ودائما بتكون الأكل أحسن إلهم من صحتهم. الله يهدي الجميع ويشفي الجميع ويبعد المرض عنا جميعا. اكتبوا لنا بالتعليقات أي جزء من الناس، هل أنت من الناس اللي حتستنى رمضان، أو من الناس اللي حتبدأ الآن، أو أنت من الناس اللي أصلا الصحة آخر همك؟ كله موجود، اكتب لي إياه في التعليقات وأنا موجود عشان أعلق عليها. على كل خلينا نبلش بالتوصيات العشرة اللي من خلالها راح تكون أنت عمالك بتسرع من الفوائد الموجودة فيها. في بداية حلقتنا اليوم لا تنسى تجيب ورقة وقلم وفنجان القهوة وخلينا نسجل كل التفاصيل. أول هذه التوصيات العشرة هي استهلاك مرق العظم أو الشوربات الرمضانية الموجودة في سفرنا بطبيعة الحال بامتياز. هذه المرقات أو مرق العظم أو الشوربة اللي بتشربها بكل يوم ممكن تضيف إليها الخضار المختلفة المغنية بمضادات الأكسدة والفيتامينات الذائبة بالماء، واحرص على شرب هذه الشوربة لأنه هذه الفيتامينات بتكون موجودة فيها. بحد ذاتها شوربة العظام مليانة في المغنيسيوم والكالوجين اللي يعتبروا الاثنين بيساعدوا على استشفاء الأمعاء، فاللي عنده ارتشاح أمعاء هي الفرصة المناسبة لشفاء هذه الأمعاء المهترئة. بالإضافة لوجود الزنك والحديد وحتى الفيتامين سي موجود جوا هذه الخضار أو مرق العظم الموجودة فيها. أضف إلى ذلك أنه بشكل عام هذه المرقات لازم تكون فيها بهاراتنا اللي بنعتز فيها المليانة بالخصائص العلاجية زي الكركم والزعفران والهيل، بالإضافة للكراوية وجوزة الطيب، القرفة والكزبرة. أما النقطة التاسعة، وبدي تكتب لي بالتعليقات قبل ما نحكي بالنقطة التاسعة إيش تتوقع تكون التوصية الأولى. كل واحد يكتب لي إيش هي توصيته لغيره اللي ممكن تزيد من فرص شفائه في رمضان. النقطة التاسعة بكل بساطة هي عملية البعد عن السموم اللي بتقلل الالتهابات. لما انت تمنع السموم اللي بتسبب التهابات فانت بتساعد جسمك اللي اساسا في رمضان بطبيعة الحال الصيام بقلل هذه الالتهابات. هذه السموم اللي لازم توقفها اكيد الزيوت المصنعة والمهدرجة زي زيت الذرة وزيت عباد الشمس او دوار الشمس عفوا، زيت الكانولا، زيت الصويا، هاي الزيوت الزبالة او المارجرين او الزبدة النباتية كلها بتزيد الالتهابات في الجسم وبترفع من مقاومة الانسولين وبتسبب لك مرض السكري. ابعد عنها وروح على الزيوت الطبيعية زي زيت الزيتون، زيت جوز الهند، زيت الافوكادو، واللية والسمنة البلدية والزبدة الحيوانية.
بالاضافه انه ابعد عن اللحوم المصنعه، فهي موجود فيها الكثير من السموم زي النيتريت والنتريت، بالاضافه للاصق اللحوم اللي بيسببوا مشاكل في عندك في القولون وبيرفعوا لك الالتهابات، غير انهم مسرطنين. اوقف الجلوتين ومشتقات الخبز لانه هو اكبر سم موجود على سفرنا. ابعد الحلويات والنشويات والسكريات. ابعد عن عصيرات اللي بتنتشر برمضان واللي بتكون هي سبب لتلف الكبد. ويلا يلا جسمك بيتحمل الصيام، ومعظم دخول المستشفيات بكون بعد ساعات الافطار بسبب هاي السموم اللي بناخذها في لحظات الافطار. اما التوصية الثامنة اليوم فهي بكل بساطة التعرض للشمس حتى تمكن جسمك من تصنيع الفيتامين د اللازم لدعم جهاز المناعة وتقليل الالتهابات وتقليل مقاومة الانسولين، وبالتالي بنساعد الصيام الجاف على عملية استشفاء في الجسم. إذا أنت ما بتتعرض للشمس وما بتمارس المشي حتقل عندك عملية الحرق وحيبطأ نزولك بالوزن بسبب نقص الفيتامين د اللي بيؤدي نقصه للاكتئاب وضعف المناعة بالإضافة لآلام العضلات. ممكن انك تحصل على الفيتامين د من المكملات اللي تباع بالاسواق 5000 وحده في اليوم. اذا عندك نقص فيتامين د ممتاز، ما تاخذ الجرعات العاليه لانها سامه. بالاضافه انك تاخذ المصادر الغنيه بالفيتامين د زي الاسماك الدهنيه، السلمون، وبالاضافه للتونه، وممكن انك كمان تاخذها من البيض والمشروم او الفطر. بينما النقطة السابعة هي عدم الإسراف في تناول البروتينات في وجبة الإفطار. إذا أنت عمالك بتاخد وجبة وقاعد عم تاكل فيها، فاحرص إنك البروتين اللي بتاخده ما يضغط على الكبد، فبالتالي يعيق من عملية شفائه ويأثر سلبا على صحتك وعافيتك. ال 250 إلى 300 جرام من اللحم بعد الطبخ عادة بيحتوي على 60 ل 70 جرام من البروتين، وهو القصوى حد الأقصى للكبد ممكن يقدر يتعامل معاه في وجبة واحدة. فحاول انك ما تتجاوز هذه القيمة في اليوم، وهي قيمة لا تعتبر قليلة، بس اصحابنا الشباب عادة بيسحبوا اكثر. اذا بدك تاكل اكثر من اللحوم بدون ما تأذي الكبد، اجل ما تريد زيادته عن هاي الكمية لبعد 3 أو 4 ساعات. هيك بتكون انت سهلت على كبدك والامعاء عندك عملية امتصاص اللحوم والاستفادة منها. حرام تضيع انت البروتين هذا على شكل بول، لانه البروتين الزايد عن اللزوم بجسمك بكل بساطة بيحوله لسكر، وبيرفع عندك السكر ومقاومة الانسولين، بالاضافة انه بيرتفع عندك اليوريك اسيد، وقتها بصير عندك اعراض النقرس، وهذا بحد ذاته التهاب بيمنع عملية التشافي. اما النقطة السادسة هي ممارسة المشي والرياضة اثناء نهار رمضان. لما انت بتمارس الرياضة اثناء نهار رمضان انت بتضرب عصفورين بحجر، بتتعرض لاشعة الشمس المباشرة، وهذا بحد ذاته بيعطيك الفيتامين دي اللي بيقلل من الالتهابات. اثنين، بيقلل لك التوتر والاجهاد. وثلاثة، بيزيد من سرعة الحرق من بعد ممارسة الرياضة، وبيزيد دخولك في الصيام المتقطع حدة ورفع كمية الكيتونات عندك اللي بتقلل الالتهابات طول الفترة من بعد ممارسة التمرين الرياضي لحتى وقت الإفطار. طبعا أفضل وقت ممكن تمارس فيه الرياضة هي ممارسته صباحا، وأنا هذا وقتي المفضل، أو قبل الإفطار بساعتين 3 حتى تصير في فترة معينة ممتازة من فترات الصيام بعد ممارسة التمرين الرياضية. طبعا كل حسب قدرته وحسب قدرة تحمله للعطش. على كل بيشترك الصيام والرياضة بشغلتين، بشغلة أساسية اللي هم اثنينهم بيحفزوا البرين درايف نيوتريفيك فاكتور BDNF، اللي هو بحد ذاته بيزيد من عملية الاستشفاء العصبي وإعادة صناعة وتكاثر ونمو الخلايا العصبية. فمن بالك لما أنت بتعمل صيام جاف بطبيعته بيسرع هذا الهرمون كتير أو هذا الإفراز كتير، وبرضه عندك كيتونات مرتفعة كتير بسبب الصيام، وتدخل معهم الرياضة. انت هيك بتكون سرعت من تشافي، خصوصا اللي عندهم خدران في الايدي بسبب تلف الاعصاب. مع بروتوكول رمضان ان شاء الله بيخلصوا من هذا الخدران بنص رمضان مش حتى بنهايته. وهون بنكون وصلنا للنقطة الخامسة، وهي تناول الطعام إلى حد الرضا وعدم القيام بممارسات بتعرقل عملية الهضم. فأسوأ إشي ممكن تسويه بعد صيام طويل معدتك فيه خاوية إنك تقصف كميات كبيرة مركزة من الطعام، هدفها حرفيا إنها تمنع عملية الهضم. لما أنت بتاكل أكلك الأمعاء عندك أو المعدة بدها تفرز حصارتها الهاضمة اللي هي حمض الهيدروكلوريك، وبتفرز الأنزيمات زي البيبسين اللي قادرة على هضم البروتين بالإضافة لحمض المعدة. إذا أنت بتاكل كميات كبيرة من الطعام لتوصل لمرحلة إنه تملي معدتك حرفيا بحيث ما يضل في مجال لهي العصارة الهاضمة إنها تخترق جزيئات هذا الطعام، حتأخر من تفريغ المعدة للأمعاء، وبالتالي حتصفي فترة أطول أنت عمالك بتعاني من عسر الهضم.
ولما تروح انت تصلي ما حتقدر تصلي بخشوع ولا تركز بصلاتك بسبب آلام المعدة والانتفاخات. معظم حالات الادخالات بالمستشفيات برمضان بتصير بعد الافطار، مش من فراغ، بس بكل بساطة من كمية المبالغة في الاكل اللي بيؤدي الى لخبطة حتى الاملاح في الدم بسبب كميات الدخول الاملاح المفاجئة او السريعة للدورة الدموية. حاول انك تشرب شوربتك اول، ممكن تاكل حبة التمر وتروح على الجامع، ترجع تشرب الشوربة، ترتاح، تاخذ سلطتك، بعدين تدخل في البروتين. بعد هيك خلي اخر اشي النشويات. اذا بدك تاكل نشويات يفضل اكيد ما تاخذ نشويات في رمضان اذا بدك تعالج حالك، لانه جزء اساسي من العلاج انك تمنع النشويات بشكل اساسي. ما تمارس الرياضة بعد الافطار مباشرة. اذا كنت حاطط في بالك انك تطلع تمارس الرياضة بعد الافطار، معناته افطر افطار خفيف، خلي معظم افطارك بعد ما ترجع من ادائك الرياضي، لانه دورتك الدموية لازم تكون في اجريك اثناء الرياضة، ومع وجبة دسمة معناته عسر وهضم، وممكن تستفرغ اثناء التمرين الرياضي. اما النقطة الرابعة لليوم فهو الدمج بين الصيام الاسلامي الجاف والوجبة الواحدة في اليوم. بكل بساطة لما بتعمل هيك سهل جدا انك تزيد سرعة الحرق، لانه اساسا الصيام الجاف بضاعف من سرعة الحرق 10 اضعاف. واذا انت رحت دمجته بانك تاخذ وجبة واحدة في اليوم اللي هي فترة الافطار والمد بعديها ساعتين، بتكون انت صمت 22 ساعة في اليوم. حرفيا كل يوم انت بتصومه عن 3-4 ايام، لانك دمجت بين وجبة واحدة وصيام جاف. الخطوة اللي بعدها بكل بساطة انك تيجي تعمل على قطع النشويات التام. اذا انت شخص عندك امراض مزمنة، مقاومة انسولين، سكري، ارتفاع في ضغط الدم، التهابات في الجسم، امراض مناعية، عندك زيادة في الوزن، كل هذه الامراض علاجها لا يتم بالصيام وحده، لازم قطع النشويات، قطع السموم اللي بتهرك بدنك، قطع السموم اللي بتتلف كبدك. اذا عندك كبد دهني لا يمكن علاج الكبد الدهني وانت بتاكل نشويات، فقطع النشويات بيسرع من دخولك في حالة الكيتونية اللي هي اصلا سريع الدخول إلها بمجرد انك بتعمل صيام اسلامي، خصوصا اذا بتمارس الرياضة. كل هذه الاشياء بتسرع الدخول في عملية حرق الدهون. اما النقطة الثانية والاهم واللي من دونها ما راح تحصل ولا فائدة برمضان هي الحصول على النوم الكافي. أسوأ إشي بنتشر برمضان وبخلي هذا رمضان شهر الخير وشهر التشافي والعبادة وشهر الطاعات والعتق من النار، وبيحولوا إلى شهر دمار صحي على الناس، هي إهمال فضل النوم. لا يمكن يصير تشافي وتوصل لوزنك المثالي وتقلل مقاومة الإنسولين وتشفي الأمعاء إذا عندك إفراز هرمون النمو مش موجود. إذا أنت عمالك بتسهر، كثرة السهر بتلف الجسم. لما أنت بتسهر عمالك جسمك بفرز 50% زيادة من هرمون الكورتيزون. هرمون الكورتيزول اللي بيتم إفرازه بيرفع من مقاومة الإنسولين، بيرفع من الإنسولين، بيرفع من السكر في الدم، بيمنع إفراز هرمون النمو، بيمنع التشافي، بالإضافة إنه بيرفع التوتر. كل هذا بيمنع تشافيك بشكل حرفي. وما تقنع نفسك إنه أنت لما بتسهر وتنام بالنهار إنك بتعوض السهر بالليل بكثرة النوم بالنهار. لا يصح إلا صحيح. لازم يكون نومك في الوقت اللي بيكون فيه دورة الشمس طبيعية عندك، ساعتك البيولوجية جواتك لازم يكون النوم متطابق مع الإشعاع الشمسي. لما أنت تنام بالليل حتى خلايا الدماغ بتنكمش حتى تسمح بالأميلويد السموم اللي بتتراكم خلال النهار بالخروج منها. فاللي بتسويه إنك بتدمر صحتك حرفيا من دماغك إلى كل أطرافك لما عمالك بتسهر. وفي الختام النقطة الأخيرة اللي نختم فيها حلقتنا لليوم، ابدأ من الآن، ما تسوف لحتى يجي رمضان. بلش من الآن حتى تتعود وتدخل في حالة الكيتو وتقطع النشويات. تبدأ من الصيام وتقطع من الآن، تدخل لرمضان أساسا أنت داخل في حالة حرق الدهون، أساسا أنت عالجت جزء من مقاومة الإنسولين، أساسا أنت السكر انخفض وضايل بس توقف العلاج برمضان. بدأت الرياضة من الآن، فحتى الرياضة أثناء رمضان صارت سهلة لأنه لياقتك عليت. برمضان للأسف المجتمع متكافل ومتعاون مع نفسه على إيذاء المريض فيه، وحتى الإنسان الصحيح يحوله إلى إنسان مريض. أنت بلش من نفسك، صحح صحتك من اليوم حتى تكون أكثر عزيمة على الاستمرار بصحتك في رمضان. إذا أنت ما قدرت تغير حياتك وتبلش من اليوم، فكيف تتوقع تقدر تبلش برمضان لما بتزيد المغريات وبتكاتف المجتمع على إيذائك، وبتصير أنت واحد من أطراف المجتمع حريص على إيذاء غيرك. بنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات متى حتبلش بهذه التوصيات العشرة، وايش من هاي التوصيات انت عمالك بتعملها من اليوم. اكتب لي بالتعليقات هل انت من سعداء الحظ
اللي بلشوا، اللي 50 70 75% منهم ابتدوا من البوست الماضي، ولا انت من اللي بده يسوف لبعد العيد ومش معروف اي عيد؟ بنهاية حلقتنا اليوم شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة اكيد خير، وزكاة العلم نشره. اعمل اشتراك في القناة واكبس إشارة الجرس حتى تيجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. اكيد اعمل لايك وتابعنا وانضم لعائلتنا الرائعة على الفيسبوك عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. تقدر تتابعوني على الانستغرام والتيك توك والسناب شات، وبتقدروا تقرأوا مصادر الحلقة والمقال المرتبطة بالحلقة في الموجود في الديسكريبشن تحت الفيديو ومثبت على التعليقات. وبدعوكم أكيد تنضموا لعالمنا الرائع بالعيادة، وأهلا وسهلا فيكم، واشوفكم على خير، مع السلامة، باي.